السلطه المحليه حيدوا لنا اللافتات، ما بغاوش يتعاونوا معنا، حيدوا لنا اللافتات، حيدوا لنا، استفزونا، بغاو يدونا للحبس. من اجل اش؟ علاش كنقول لهم بانه راه حقنا مازال ما كملش المشروع، ويتملوا المسؤوليه ديالهم، راه حنا اللي كنصوبوه بيدينا هنا. ما عرفتش انت دازو عليها الماء ديالها، ها هي الدار ديالها مازال ما كملاتش، سولها ها هي اللي ما دخلاش الترميم، والماء ديال الشتا ديال الحفره كيدخل ليا للدار، والشقوقه والدار ديالك مازال ما تسالاتش، وما تسالات لا تسالات. الله يرحم الوالدين، هذا خسروا ليه الضو، الله يرحم الوالدين، راه خسروا الضو، وراه ما بغاوش يردوا له الضو، وراه خسروا الملك ديال الضو. عيش الملك. ها هو مازال ما تصوباتش دارو، سولو ما صوباتش الدار ديالك، عشان راه تريب عليا، ضربوا فيا الفقد، وتحملوا المسؤوليه ديالكم، ضربوا الفقد فيا، الله يجزيكم بخير. الدار ديالي مازال ما تصوباتش، راه ضربوا فيا الفقد، الله ينصر الملك، راه خرجنا من الترميم، ترميم ما كاينش. ها هي حتى هي دارها مازال ما تصوباتش، مازال ما تصوباتش. المسؤوليه ديالكم. انا اللي مبانيين لي البرج في الدار، بانيين على الخطر، من اللي بدا ما حدو ما حطو طوبه، انا تنهضر ليهم. جات اللجنه من الرباط قالت لهم الحيط شارب الماء ما يقدش يدخل، وما داروش على بديك الهضره، كلهم عارفين باللي داك الحيط خطر وبناو عليه. ودابا الله يرحم الوالدين، يجي نكمل هذاك الشيء اللي بقى، ها الديور ديالنا دازو الشقوقات، ها الديور ديالنا داك الشيء اللي من السكوج طاح، دابا حنا كنا في الخطر، مازال ما كنا دالي البرج بلا فم، دالي البرج بلا فم، وطيح لي البيت هنا مثلا خطر لا والو، طيحها لي شو الغش الحيط، طيح لي البرج. فين يا ساهي؟ جانا كي صلوح بنت السيما، خصني نقصني واد جارنا غير تيقيم راسي هنا ودمع عدم ولا غجين خسر الى الله محمد رسول الله لا يمسكي كل شيء، كل شيء يمسكي الملك، ما باتين صار، الله ينصر الملك.